يا ليل لا تسأل عن أهل التعاليل، في غيرها هذا الزمان اسهرونا. أبل هبل سحرها عقول الرجاجيل، ومن نوكيا وأيام عزها خذونا. يكفي شعاره عن كثير التفاصيل، يشير بالقضمة الغلطة أبونا. هم يزرعون ويقطفون المحاصيل، وحنا على ويش الجديد اتركونا. الليل يقضي بين حدث وتحميل، وعن سلم جلسات الرجال احرفونا. ما عاد يلزم بالمجالس معاميل، أهمها بالواي فاي اشبكونا. طرنا بعصر التقنية والتهاويل، وباثنين من خمس الحواس احصرونا. صارت سوالفنا طرق المراسيل، رغم عن انف احساسنا بلدونا. باسم التواصل يقطعونا المواصيل، وعلى مقاس عقولنا قسمونا. الوات ما هو شين وتويتر حلين، الضيم باللي عقبهن غربلونا. ناس تجر اصواتها بالمواويل، وناس بترويج السماجة بلونا. برلينج والدجة وكيك المهابيل، اظهر اخبار عيالنا وافضحونا.